كل ما يخص الدورة الشهرية. أهلا بيكم في الحلقة الرابعة من سلسلة الكلينجر. الدورة الشهرية مش ابتلاء، عشان أنا بلاقي فئة كتيرة قوي من البنات بتتكلم على أساس إن هو ابتلاء، وليه الرجالة مش مبتلين زينا طب ليه ما نشوفهاش من منظور تاني إنها حاجة يعني ربنا ميزنا بيها؟ ما ناخدش الحاجات دي في صفنا ونشوف الحلو اللي في الحاجة دي. ليه دايما شايفين الوحش؟ في فئة تانية برضو شايفاه ان هو مرض معدي. البريود مش مرض معدي ولا حاجة عشان انتي تتجنبي الناس في الفترة دي والناس يتجنبوكي. تتجنبيهم في حتة المشاعر عشان ما تفكريش وما تاخديش قرارات، لكن ما تتجنبهمش ان هو يعني انت هتأذيهم ولا كل الكلام ده. لا، عادي جدا انت تعاملي عادي وتعايشي عادي. طبيعة ربنا خلقنا بيها، رحمة ورأفة لينا. فتخيلوا معايا كده أنثى من غير رحم، أو بلاش دي، رحم من غير بيريود. كارثة مش كده؟ مجتمع البشرية هيزول مش كده؟ فعذرا بقى للنسوية وبتوع ظلم الدين الإسلامي للمرأة وبينادوا بالمساواة. مساواة إيه؟ مساواة يعني ربنا بيديكي الأوبشن إنك تتدللي وتتدلعي وتتهني وترتاحي وكل كده، وانتي عايزة بتنادي بالمساواة؟ انتي عبيطة؟ احنا ربنا كرمنا وجعلنا سبب في وجود مجتمع بشري. فسيبك بقى من المعتوهين بتوع المساواة، وسيبك برضو من المعتوهين اللي يقولولك انت مالكيش لازمة. لا، احنا لينا لازمة. المعتوه اللي بيتكلم ده من غيرنا بعد ربنا طبعا مش هيكون ليه وجود. مش هيبقى قدامك دلوقتي بيتكلم ويقولك الكلمتين دول وهو قاعد كرشه مدلدل 3 متر قدامه ويقولك انت مالكيش لازمة. بابا انت من غيرنا بعد ربنا مش تبقى موجود. تعالوا بقى امشي معاكم واحدة واحدة كده ونبدأها من الأول. الفترة اللي قبل البريود، لما بيكون جسمنا بيبعت لنا في إشارات وإنذارات، نتعامل إزاي الفترة دي مع جسمنا علشان نجهزه لفترة البريود؟ أول حاجة هنقلل حجم المجهود اللي بنعمله، يعني نتجنب إننا نشيل حاجة تقيلة، ما نقفش عدد ساعات طويلة، ما نرهقش جسمنا. زي بقى قلت قبل كده إننا نعمل رياضة عشان الرياضة بتقلل الوجع، وجاي دلوقتي تقولنا ما نرهقش نفسنا ونعمل مجهود وكل الكلام ده. ما هو حضرتك ما تبقيش واحدة ما بتتحركش وجسمها مش مهيأ للرياضة أصلا، خصوصا في الفترة دي. تيجي الفترة دي وتروحي للجيم، طبيعي لو انت جسمك رياضي مش هيفرق معاكي المجهود قوي في الفترة دي. لكن لو اصلا على الله حكايتك بتعملي اصلا سريرك بالعافية، يبقى زي ما قلت نقلل من المجهود اللي هنعمله في الفترة دي. اهتمي بأكلك الفترة دي ودخلي خضار وفاكهة في يومك لو انتي مهملة فيهم، علشان قلة التغذية هتسبب لك صداع ودوخة وهبوط في فترة نزولها. فاهتمي بأكلك كويس جدا. كلي علبة زبادي كل يوم واشربي مية كتير على قد ما تقدري، خصوصا لو انتي من البنات اللي بيعانوا خلال فترة البريود بالتهابات وريحة كريهة، فالنقطة دي هتفرق معاكي جدا. رقم 4، خدي حمام دافي كل يوم علشان العضلات جسمك تفك، عشان في فترة البريود وقبلها بنات كتيرة جدا بتعاني من موضوع تشنج العضلات ده، فالمية الدافية هتهدي الدنيا جدا وهترخي أعصابك المشدودة. خامس حاجة، الأعشاب الدافية برضو من الحاجات اللي هتقلل من المغص جدا في الفترة دي. اشربي 1 و2 و3 في اليوم أي أعشاب بتحبيها، والكمون من أحلى الحاجات اللي ممكن تشربيها في حياتك لموضوع المغص والتقلصات ده. وبعديهم طبعا اليانسون والنعناع والبابونج وكل الكلام ده. رقم 6، شعر الجسم وخصوصا السنسيتيف اريا. ناس كتيرة جدا مفكرة انها تشيله بعد البريود، وده مش صح. افضل اننا نشيله قبل البريود عشان ما يكونش عرضة انه يجمع دم. حتى لو بتغسلي المكان ده زي ما قلت وتغيري، برضو ممكن يكون عرضة انه يجمع دم وانتي مش واخدة بالك، فيسبب لك بكتيريا بقى والتهابات وامراض خطيرة. سبب تاني برضو اننا نشيله قبل فترة البريود، لانك لو صدفة مناسبة او خروجة ما كانتش على البال او على الخاطر، تكوني جاهزة ووشك جاهز وجسمك ما فيهوش اي شعر. ليه؟ علشان احنا في فترة البريود دي جلدنا بيكون حساس جدا، فبيطلع حبوب وبيعمل التهابات. ولو جيتي تشيلي مثلا المستاج يطلع لك حبوب وهيحصل لك التهابات في وشك. فاحنا عشان نتجنب كل الكلام ده نكون جاهزين قبلها عشان نتجنب الحساسية والحبوب. ده كده كل ما يخص فترة ما قبل البريود. طيب في فترة البريود بقى نعمل ايه؟
نهتم بنظافتنا الشخصية جدا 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 جدا. نغير البادز كل ساعتين 3، ما ينفعش نقعد بيها أكتر من كده، ومع كل فوطة هنغيرها نشطف المكان كويس جدا. ففترة البريود برضو خصوصا أول يوم، أول لما نحس إنها بدأت يعني تقف شوية، ناخد شاور دافي عادي جدا. فكك بقى من اللي بيقعد يقول غلط وهيحصل لك مش عارفة ايه زي ما قلت وهتخلص بسرعة وكل الكلام ده. لا، دي نظافة ليكي. البسوا هدوم مريحة وبيجامة مرحرحة كده في الفترة دي، ويا ريت ما نلبس اي حاجة بلاستيك تقفل على بطننا علشان ده بيزود الوجع. وكمان البانتي بتاعنا ولا يكون ضيق قوي، مقاسه صغير قوي ضيق قوي قافل على المنطقة، ولا يكون واسع بزيادة علشان الفوطة تكون يعني ايه مظبوطة، ما تتحركش من مكانها، فيكون مناسب لمقاس جسمنا. نشرب أعشاب ونتجنب أي مشروبات فيها كافيين عشان بتعمل إمساك، وخصوصا في الفترة دي. نروحش نشتري أي بادز وخلاص يا جماعة، علشان الموضوع ده بيفرق جدا في راحتنا في الفترة دي. لو رحتي اشتريتي أي بادز مصنوع من البلاستيك هتدمري جسمك. احنا بندور على بادز يكون مصنوع من القطن، حاجة ملمسها مريح وطري على جسمنا علشان ما يسببش لينا التهاب، احمرار، اسمرار، هرش، حساسية، كل الكلام ده. ما تجريش ورا براندات وخلاص، عشان في براند طبعا من اكتر البراندات المشهورة في العالم حاجة سيئة جدا، حاجة بشعة، كل الناس مش عارفة هو واخد ضجة على ايه. فخلوا بالكم بقى من النقطة دي. البسي شراب ودفي رجلك كويس جدا، واعملي كمادات دافية على بطنك علشان الموضوع ده بيريح جدا. احنا في الفترة دي كمسلمات مش بنصلي، مش بنصوم، مش بنقرأ قرآن من المصحف دايركت، ولكن بنعمل عباداتنا تانية عادي جدا، زي ان احنا ندعي عادي جدا. عشان في ناس كانت متخيلة ان انا ما ينفعش ادعي وانا عليا البريود في الفترة دي، انا مش طاهرة. لا يا جماعة، بندعي عادي جدا، بنقرأ أذكارنا عادي جدا. تخيلوا ما بعد الدورة الشهرية، بعد ما تخلص بقى بنعمل ايه؟ اول حاجة بنعملها اننا بنغتسل. الغسلة حاجة، جماعة ركزوا معايا بقى، بنغتسل. الغسل حاجة والشاور حاجة تالتة خالص. والغسل واجب علينا يا بنات، يعني ما ينفعش ناخد شاور عادي كده ونقول انا اغتسلت انا خلاص هروح اصلي بقى واعيش حياتي تاني. لا، الغسل ليه شروط. ايه هي شروطه بقى؟ تعالوا نقولهم سريعا سريعا كده. اولا النية، لازم ننوي. تاني حاجة بنسمي بسم الله، وبنبدأ ان احنا نغسل كف ايدينا 3 مرات، وبعدين بنغسل المنطقة الحساسة بالمية، وبعدين بنرجع تاني نغسل ايدينا بس بالمية والصابون المرة دي. خامس حاجة بنتوضأ وضوء الصلاة العادي جدا، ولكن مش بنغسل القدم، يعني رجلينا مش بنغسلها، بس بنتوضأ الوضوء العادي جدا بتاع الصلاة. رقم 6 بنخلل الشعر. يعني ايه تخليل الشعر؟ اللي مش عارف، بنفرد اصابعنا كده وبنبدا ان احنا ندخل اصابعنا كلها جوه شعرنا، فده اسمه تخليل الشعر، طبعا بالميه، وبعدين بنغسله 3 مرات. الخطوة رقم 7 بنغسل الجنب اليمين الأول، يعني بنقف كده تحت الدش بتاعنا ونخلي المية تنزل على الجنب اليمين ده كويس، وبعدين الجانب الايسر بتاعنا بنعمل فيه نفس اللي عملناه. بعد كده بقى بناخد الشاور بتاعنا العادي جدا. زي ما قلت طبعا عاملين ازالة لشعر جسمكم كله قبل فترة البريود، بس يعني لو في خلال ال7 ايام دول مثلا ظهر شعر، فبنبدأ ان احنا نشيل برضو الشعر ده، ودي خطوة لازم لابد منها يعني. وبنرجع نقص اظافرنا لو طولت في خلال الفترة دي. زي ما قلت في فيديو امبارح، لازم تكون مقصوصة من قبل فترة البريد. ما ينفعش اظافرنا يعدي عليها 40 يوم من غير ما تتقص، لازم كل 40 يوم تتقص، ما ينفعش تزيد عن كده. وبس كده بنتوضأ ونصلي ونفسيتنا بترجع حلوة زي ما كانت. زي ما قلت في فيديو امبارح، يا ريت ما ناخدش اي قرارات ولا ندي اي مشاعر في الفترة دي، لان احنا بيكون عندنا اضطرابات يعني صعبة جدا في مشاعرنا، منبقاش عارفين احنا عايزين ايه، منبقاش عارفين احنا بنقول ايه ولا بنعمل ايه. والمشاعر اللي بتحصل في الوقت ده
يعني بنسبة 99.5% فهي بتكون غلط. يعني لو كرهتي حد في الفترة دي اعرفي ان لا، اهدي كده وسمي الله، ويومين وهترجعي تحبي تاني. والعكس بقى، لو كنت بتكرهي شخص وحبيتيه في الفترة دي اعرفي برضو انها هرمونات، ويومين 3 وهترجعي تكرهي تاني عادي جدا. فيا ريت ما تعملوش اي حاجة مجنونة في الفترة دي، او تدوا مشاعر او تاخدوا مشاعر، ايا كان تعملوا تصرفات وتاخدوا قرارات وتدوا قرارات وكل الكلام ده ما يحصلش يا ريت في الفترة دي. عشان زي ما قلت احنا بنبقى يعني ايه، متهورين وايموشنالي زيادة عن اللزوم. ولكن يعني بحرص وبشويش عشان ما نبهدلش ونبوظ الدنيا. انا كده تقريبا خلصت كل ما يخص الدورة الشهرية. حاولت على قد ما اقدر اجمع لكم كل الحاجات اللي انتوا هتكونوا محتاجينها في الفترة دي. ولو حسيت ان في حاجات تانية ومعلومات تانية هطلع وهقولها لكم، بس ده تقريبا كل اللي يخص وكل اللي هتحتاجوه في الفترة دي. انا مش حارماكم من حاجة، مدلعاكم وعامله لكم فيديوز طويلة اهو، فيا ريت الاقي انا كمان دلع وتشجيع. وبس كده وصلنا لنهاية الفيديو، اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.